كان يجب أن تكون أفراحا لا تتوقف، لكنها تحولت لمظاهرات عارمة. هنا في العاصمة الأرجنتينية بوينس آيرس، كان الشعب الأرجنتيني يترقب ضربات منتخبه الوطني في الدور نصف النهائي من كأس العالم، مع الحلم ببلوغ النهائي والظفر بالذهب. انتصر المنتخب على هولندا وعمت الأفراح في الأرجنتين، لكن الحشود الغفيرة بدلا من الاستمرار بالاحتفال رفعت صور رجل أعمال أمريكي هو بول سينجر، وبدأت برمي الشتائم عليه دون توقف. فذلك الرجل هو المتهم الأول بإفلاس بلادهم ومن قبلها البيرو وغيرها، ليجمع ثروة من سندات الدول المتعثرة ويكون تاجر الديون المفزع. تحت مسمى شركة إليوت للإدارة، ومع عدد من الموظفين لا يتجاوز عددهم 300 موظف، وبأصول تصل قيمتها إلى 34 مليار دولار، يتحرك الأمريكي بول سينجر ليخطف سندات الدول الفقيرة والمتعثرة. أسماه البعض بالإرهابي المالي، وقالت عنه الصحف أنه المستثمر الأكثر إثارة للخوف بالعالم بسبب حدته وعناده عند العجز بتسديد الديون. لا يمنح إلا وهو يعلم تماما أنه سيعود له بالأضعاف. خطة سينجر أو المستثمر المرعب تسير على الشكل الآتي: الدول عادة ما تأخذ الديون عبر طريقتين. الأولى ما يسمى الدين التقليدي، وهو الحصول على قرض من صندوق النقد الدولي كما تحاول أن تفعل لبنان اليوم. والثانية هي بيع سندات الديون الحكومية، وهي عبارة عن أصول مالية يحصل عليها مستثمر ما من حكومة البلد مقابل دفع مبلغ مالي كاش للبلد بهدف إنقاذ اقتصاده. لكن الفارق والمهم في كل تلك العملية أن المستثمر يحصل على قيمة السند الأصلية كاملة، لكنه في الواقع لا يدفع القيمة الأصلية في البداية. ومثال على ذلك: يشتري مستثمر ما سندات من دولة ما بقيمة 900 دولار، لكنه يستردها بعد عامين بقيمة 1000 دولار كاملة. مع هذا ذلك لا ينطبق على كل الدول حول العالم، فالولايات المتحدة على سبيل المثال وبفضل قوة اقتصادها يحصل المستثمر على أرباح تقدر بأقل من 1%، أما الدول الفقيرة فيمكن أن تصل القيمة إلى 80%، وتلك هي الدول التي يستهدفها سينجر بالتحديد، إذ يتعمد سينجر البحث واقتناص سندات الدول الفقيرة والتي يعرف تماما أنها لن تكون قادرة على السداد في الوقت المحدد، ما يسمح له بمضاعفة رقم أرباحه في المحاكم بسبب التأخير. وقد يصل فيه الحال مع بعض الدول لإذلالها بكل الطرق عن طريق حجز بعض ممتلكاتها مثل السفن الحربية أو الطائرات الرئاسية. احترف الطريقة والتنفيذ وحصل على ما يريد، والضحية الأولى كانت البيرو. ففي العام 1996 اتفقت حكومة البيرو مع 90% من حامل ديونها التي لم تدفعها منذ العام 1984 على مبادلتها بديون جديدة سيتم بيعها لهم بقيمة خصم عالية تصل إلى 50%. وحينها دخل سينجر على الخط عبر صندوقه إليوت، إذ اشترى سندات بقيمة 20 مليون دولار مقابل 11.4 مليون دولار فقط، ولم يستغرق وقتا طويلا حتى طالب بتلك الديون. وعندما جلس مع الحكومة للتفاوض قال لهم بالحرف: أنا لست هنا للتفاوض، إما أن تقوم حكومة بيرو بدفع القيمة الكاملة للسندات التي اشتريناها منها، أو سنمضي قدما في مقاضاتها. وهذا ما حدث فعلا. دخل سينجر في معركة قانونية عنيفة مع حكومة البيرو حتى وصلت القضية إلى المحكمة الفيدرالية بمنهاتن الأمريكية عام 1998. وفي البداية نجحت البيرو بإقناع القاضي بأن سينجر اشترى السندات لأغراض ليست استثمارية، وإنما بنية إجبار الدولة على دفع ديونها مع الفوائد وإعلان إفلاسها. وكانت حينها الثغرة في اليد اليمنى لسينجر، وهو جاي نيومان، الذي اكتشفت المحكمة أنه يملك تاريخا طويلا من المعارك القضائية لتقرر رفض الدعوى المرفوعة، واعتبرت أن سينجر اشترى الديون بنية مقاضاة حكومة البيرو. توقف سينجر عند هذا الحد
بالتأكيد لا. ففي العام 2000 استأنف ضد الحكم، وبالفعل ألغت محكمة الاستئناف الحكم السابق، وباتت البيرو مجبرة على دفع ديونها لسينجر أو إعلان إفلاسها بالكامل، خصوصا بعد رفعه دعوى قضائية ثانية في بروكسل أجبرها من خلالها على عدم دفع أي ديون لحامل السندات حتى تسديد كامل ديونها له، ليجبر بذلك البيرو على دفع 58 مليون دولار على الرغم من شرائه لها بقيمة 11.4 مليون، ليحقق ربحا بذلك وصل إلى 400%. تجربة البيرو دفعت سينجر للمخاطرة بمبالغ أكبر، ليقرر بعدها بسنوات شراء سندات من الأرجنتين تصل قيمتها 600 مليون دولار، لكنه دفع ثمنها 100 مليون دولار فقط. وهذه المرة دخل الصفقة بخطة جديدة، فبعدما يمكن أن تسمى فضيحة البيرو، بات اسم سينجر مرعبا لكل الدول المتعثرة، ولذلك دخل الصفقة باسم مستعار، إذ قام بشراء السندات عن طريق شركة تتبع لصندوقه أطلق عليها اسم NML Capital Limited. وبالفعل لم يكتشف أحد أن سينجر هو من يقف وراء الشركة حتى العام 2005، حيث دخلت الشركة في معركة قضائية مع الأرجنتين لتسديد الديون، وحينها عرفت الأرجنتين أن سينجر هو من يدير الخطة بالكامل. وعندما ذكر اسم صندوقه في أحد جلسات المحاكمة غضب محامي سينجر، معتبرا أن ذلك التعبير يهدف لتغيير مجرى المحاكمة بالكامل، ويمكن القول إن ذلك التصرف أغضب سينجر بنفسه، إذ حاول بعد ذلك الاستيلاء على احتياطات البنك المركزي الأرجنتيني وأصول صندوق المعاشات، كما حاول الاستحواذ على محطة لإطلاق الأقمار الصناعية في كاليفورنيا تعود ملكيتها للحكومة الأرجنتينية، ما جعله أكثر رجل مكروه في الأرجنتين، وبات اسمه الأكثر شهرة في البلاد. استمرت معركة سينجر القضائية مع الأرجنتين 14 عاما، وكما جرت العادة لم يخرج خاسرا من جديد، حيث أجبر الأرجنتين على سداد 2.4 مليار دولار ثمن السندات التي دفع قيمتها 100 مليون دولار فقط، ليحقق بذلك ربحا فاق 1,000%. تحول سينجر بعد حادثة الأرجنتين إلى الرجل المرعب في عالم الديون والسندات الدولية والمستثمر التي تخشاه الدول كلما اقترب منها. ومع ذلك نجح بتنفيذ ذات الاستراتيجية مع جمهورية الكونغو في أفريقيا، وحصل على أرباح ليست بالهينة على الرغم من كونها واحدة من أفقر دول العالم. ففي تسعينات القرن الماضي اشترى سندات سيادية من الكونغو بقيمة 30 مليون دولار، وبعدما رفع أكثر من 15 دعوى قضائية عليها، ألزمت المحكمة العليا في بريطانيا شركة لتداول السلع حول العالم بدفع مبلغ 39 مليون دولار لسينجر بدلا من الحكومة الكونغولية، وهي قيمة شحنتي نفط استوردتها الشركة من الكونغو. وسجلت تلك المحاكمة كسابقة لم يشهدها التاريخ من قبل. كل تلك القضايا والأحداث وضعت سينجر بطبيعة الحال في مرمى الاتهام، وحاول العديد من الصحفيين والكتاب محاورته دائما حول تعمده استهداف الدول الفقيرة فقط بالديون، لكنه رد ببساطة بأن الفقراء في البلدان النامية فقراء لأن الأنظمة السياسية والاقتصادية في بلادهم قد خذلتهم، وكأنه يقول بأنه يبحث عن الأرباح دائما ولا يكترث لما سيحدث. فبعيدا عن معاناة الدول والشعوب، يبقى سينجر مستثمرا مغامرا بمليارات الدولارات، وفي ذات الوقت مليارديرا ذكيا يعرف من أين تؤكل الكتف. وتبقى الكثير من الدول الفقيرة الفريسة الألذ لسينجر وصندوقه العجيب.